مكان. اهلا ومرحبا بكم هنا من ملعب بلديه نابلس في مباراه الجولة الخامسة من دوري الوطنية مبايض المحترفين. نادي مركز شباب بلاطة بالأحمر يستضيف السموع بالزي الأبيض الكامل هنا على ملعب بلدية نابلس، الملعب البيتي لفريق الجدعان. دائما باسم الله، باسم الوطن وباسم العلم، باسم فلسطين الشهداء، باسم الأسرى والمسرى، باسم الجرحى والمرابطين في الحبيبة الغالية فلسطين. متابعينا نحن هنا من ملعب بلدية نابلس، الملعب الذي شيد في العام 1950 وأعيد افتتاحه في عام 2009. اليوم يستضيف هذه المباراة البيتية الثالثة لبلاطة في هذا الموسم أمام نادي مركز أو أمام نادي شباب السموع عفوا في افتتاح المرحلة الخامسة من دوري الوطنية مبايض المحترفين. 7 نقاط أو 10 نقاط عفوا في رصيد بلاطة في الترتيب الثاني على مستوى سلم الترتيب بفارق الأهداف عن المتصدر الهلال المقدسي، ونادي السموع في الترتيب العاشر ب4 نقاط، وبالتالي قادم إلى هذه المباراة من أجل تحقيق الانتصار والمحاولة من أجل العودة إلى وسط الترتيب. بالمقابل بلاطة لا بديل ولا غنى ولا أيضا يعني خيار آخر سوى الانتصار في هذه اللعبة من أجل أن يتصدر الترتيب برصيد 13 نقطة متفوقا على الهلال والثقافي مبدئيا قبل طبعا إتمام مباريات هذه الجولة. الكرة ملعوبة الآن لأبو وردي انطلاقا لنادي بلاطة، في اليسار ملعوبة عند لاعب دهم برويس، يلعب المعالي كوارع في الوسط إلى لاعب حسام وادي اللاعب الكبير لاعب نادي اتحاد الشجاعية الأمعري شباب الخليل في وقت سابق، والآن يلعب لنادي مركز شباب بلاطة اللي عنده لاعبين اليوم كبار على مستوى وسط الميدان، لاعبي الارتكاز معالي كوارع ثم حسام وادي. وهذه اللعبة الأمامية الآن للسموع، يا سلام على الباص، الكرة عند اللاعب بهجة ربع ينطلق، عوض غياب اليوم سامح سرحان الذي أصيب قبل ثواني من انطلاقة هذه اللعبة. أويسل السويتي ومر للشيخ قاسم، يا سلام النقلات عند بهاء علقم لاعب المكبر سابقا الهلال أيضا الأنصاري يلعب الباص، يا سلام الله ضاعت والمرتد الان البلاطيه عند عبد الحميد ابو حبيب يحاول ابو حبيب مهاره كبيره، ولكن عيسى السويطي 20 عام يتفوق على ابو حبيب، يلعب الباص الان مره ثانيه في اليسار، محاوله لنادي السموع، تمريره عند احمد كشكش طويله اماميه ولكن بالراس تخلص من ابو رويس، يلعب لقاسم حميد، ابو رويس راحت الفراشه يا ولد على الباص، لكن تعود مره ثانيه الى قاسم حميد، يتقدم يلعب الباص، الله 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 الله، ولكن اوف سايد على ابو حبيب، تسلل على عبد الحميد ابو حبيب، شالها الانتي فايروس، شالها احمد كشكش في اللحظات الاخيره، وقبل ذلك ابو حبيب كان متسلل، وبالتالي ركله حره غير مباشره باشاره حكم الراي المساعد الثاني اشرف زبيده. اليوم طبعا قياده التحكيميه الكابتن عماد بوجي، هنا الاعاده الاخيره كان متسلل عبد الحميد ابو حبيب كما قلنا، عماد بوجي يساعد ابو سنيني اشرف زبيده، والرابع محمد ناصر، ويراقب المباراه الكابتن تامر بركات. بينما تشكيله الفريقين نبدا بالسموع الفريق الضيف، حارس المرمى الحارس الكبير عبد الصمد ابو سنيني، امام 4 لاعبين، رضوان في اليمين، بهاء علقم في اليسار، قلبي دفاعهما اكرم السيور واحمد كشكش شباب الخيل سابقا طبعا اللاعبين، في وسط الميدان عبيد الهريني بالرقم 7 الى جانب بهجه ربعي محمود الشيخ قاسم، وفي اليمين اللاعب الكبير لاعب الخبره لاعب نادي طبعا الأمعري السابق والمكبر والظاهرية والمشتل وغيره من الأندية، اللاعب اللي هو اسماعيل العمور، وفي اليسار موجود اللاعب الصغير الكبير اللي هو ايسر السويتي قادمة من دورة، وفي الأمام اللاعب أيضا يحيى السباكي الحوت اللي يعني طالت غيبته لا شك، يعني جماهير اللاعب اللي هو يحيى السباكي تخاطب اللاعب، والله هواية يا يحيى غيبتك طالت علينا، وبالتالي لاعب كبير متوقع في لعبة من هذه اللعبات في مباراة على هذه الشاكلة أن يظهر أيضا يحيى السباكي في مساحات قد تترك في دفاعات بلاطة في قادم اللي هي المواعيد والدقائق من هذه المباراة. بينما بلاطة على الطرف الآخر مدرب علاء البدرساوي وضع طبعا مدرب السموح والكابتن علي يونس، بينما علاء البدرساوي مدرب نادي بلاطة وضع الحارس طبعا اللي هو سيد أبو سليم في حراسة المرمى، على اليمين موجود اللاعب حازم الركاوي، في اليسار أدهم أبو رويس، والعرضية الأمامية لكن بعيدة إلى ركلة مرمى، أدهم في الناحية اليسرى نعم، وسيم عقاب وبهاء البدرساوي قلبي دفاع، طبعا بهاء 34 عام، أخوه شقيقه اللي هو علاء البدرساوي مدرب نادي بلاطة 36 عام. في وسط الملعب موجود اللاعب معالي كوارع، حسام وادي لاعبي الارتكاز، قاسم في اليمين محمود ابو وردي في اليسار، ابو حبيب على مستوى صناعه اللاعب الكل في الكل، وفي الامام فادي لافي لاعب الخبره، اللاعب الذي مثل ولا تستغربوا 12 نادي في تاريخه، 37 عام لفادي لافي، هداف الدوري الاردني في موسم 2012 2013، بطل الدوري مع الهلال والاماميه الان، لكن تسلل على لاعب قاسم حميد
بالرقم 20 اللي صار الان يلعب على اليسار، كان بادي في اليمين ونقل بسرعه هو ابو وردي، واحد راح اليمين واحد راح اليسار، وفي النهايه اجنحه طياره وفريق كبير اسمه مركز بلاطه يبحث لا شك عن الانتصار في هذه المباراه، وهو قادم من انتصار مميز، انتصار كبير، انتصار يعني لا شك كان من بين افضل الانتصارات لبلاطه يمكن في السنوات الاخيره، انه ينتصر خارج ملعبه وفي ملعب الحسين تحديدا ويصير عنده 10 نقاط، وبالتالي تخيل اليوم بلاطه مشاهدينا متابعينا الاعزاء لو حقق الانتصار في هذه اللعبه ستكون افضل انطلاقه لبلاطه في دوري المحترفين على الإطلاق. الفريق الذي جمع 10 نقاط في أول دوري المحترفين بعد 5 جولات أو 11 نقطة يومها، نعم جمع 11 نقطة في موسم 2010-2011 في أول 5 جولات، اليوم لو حقق الانتصار راح يصير عنده 13 نقطة، وبالتالي تكون الانطلاقة الأفضل للجدعان في اللي هي الموسم الاحترافي السابع، والانطلاق الافضل على الاطلاق في بطوله الدوري للفريق الاحمر. يمر بايام جميله واوقات طيبه للغايه اللي هو فريق مركز بلاطه. على الطرف الاخر السموع يعني فريق قدم خسر مرتين، فاز مره تعادل مره، كان حصان البطوله الاسود في الموسم الماضي، وفي هذا الموسم بدايه جيده لكن بعدها تعثر بتعادل ثم انتصار ثم خساره كمان، وبالتالي يعني خسارتين تعادل وفوز وحيد لنادي السموع. يقول علي يونس بانه عامل اللي هي التوفيق لم يخدمنا والاخطاء الفرديه، ولكن ادهم يا سلام في اليسار ينطلق ادهم يلعب الباص ممتازه لابو حبيب، وصلت له لعبها بالباص ايضا لمعالي كوارع، معالي يستلم بعد حسام وادي يلعبها في اليمين لحازم الريكاوي، استلام من حازم بحث اللاعب يلعب لحسام وادي طويله لمعالي كوارع في اليمين امام احمد كشكش، لاعبي خبره وخطا للاعب معالي كوارع في مكان طيب للغايه لفريق بلاطه في هذه الاثناء باللون الاحمر الكامل. ركله حره الان لبلاطه، ركله حره لبلاطه بعد مرور 10 دقائق على انطلاقه المباراه. مباراه لم نشاهد فيها فرص طبعا الى الان، متوقع ان نشاهد مباراه كبيره، متوقع ان نشاهد مباراه متوازنه، متوقع ان يظهر ابو حبيب كالعاده، ومتوقع ايضا ان يقدم لاعبو السموع مباراه طيبه وكبيره كما فعلوا في اللي هي السنين الاخيره، وبالتالي مباراه صعبه لفريقين التقوا 3 مرات قبل هذه المباراة. ولكن نعود لأبو ورد الآن، حط في المباراة الأخيرة من نفس الزاوية، هل يفعلها الآن أو قبل الأخير؟ لعبها الله لا بعيدة بعيدة بعيدة، وبالتالي ركلة مرمى الآن عند الحارس عبد الصمد أبو سنيني، وضعها في مرمى من؟ في مرمى مركز طول كرم اللي هو اللاعب محمود أبو وردي من نفس الزاوية تقريبا، أقرب شوية خط 18، ولكن هلا كانت بعيدة من اللاعب محمود أبو وردي، وركلة مرمى عند الحارس عبد الصمد ابو سنيني، حارس كبير، حارس كان بطل مباراة التتويج لشباب الخليل في الموسم الماضي عندما كان السموع ضيفا على الشباب، السموع الذي يلعب ثاني مواسم الاحترافية فقط، السموع الذي سجل رقم لم يسبق أن سجل أي فريق فلسطيني في دوري المحترفين في الموسم الماضي تحديدا عندما صعد لأول مرة، كان السموع أفضل فريق. لكن نعود الآن لأبو رويس، ينطلق لعب لقاسم، قاسم وراء، أخذها لا ما أخذها، قطعها اللي هو عبيد الهريني، يلعب الامام طويله. كما قلت السموع عنده رقم هو الافضل في تاريخ الانديه اللي هي الفلسطينيه، وهو تحقيقه للمركز الثالث في اول موسم يلعبه بالمحترفين. اللي سبقه اليه كان الخضر عندما حقق الترتيب الرابع في موسم 2013 في 14، بينما السموع في اول موسم الترتيب الثالث. هذا افضل رصيد لاي فريق فلسطيني في دوري المحترفين، والسموع ايضا هو الفريق الوحيد من بين الفرق الفلسطينيه في دوري المحترفين، واليوم نلعب اللي هو الدوري السابع طبعا من دوريات المحترفين، هو الفريق الوحيد الذي حقق الانتصار على البطل في نفس الموسم ذهابا وايابا، عندما انتصر على شباب الخليل في الموسم الماضي 1-0 ذهاب، 2-1 في الاياب لعمور، وايضا زميله اللي هو اللاعب رضوان ابو كرش، وبالتالي او مش رضوان يوم اللي سجل، يوم سجل اللاعب اسماعيل عمور الهدف الثاني بالفعل، وسجل ايضا زميله والله اسمك راح عن بالي 19 يعني هلا حسام، نعم حسام ابو عواد يوم سجل برضه الجول الثاني في مباراه تاريخيه للسموع طبعا، عندما انتصر فيها صار ثالث الترتيب، وبالتالي كما قلت في اول موسم ثالث الترتيب كان الحصان الاسود تماما في دوري المحترفين، وفي هذا الموسم السموع ايضا يبحث عن انتصار جديد، عن
مرتبة جديدة، عن مركز جديد مميز في موسمه الثاني بدوري المحترفين. عودة الآن أمامية، معادلة دفاعات بلاطة ملعوبة للأمام ممتازة عند قاسم حميد، تمريرة طولية ممتازة وقاسم يحاول العرضية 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 العرضية. الله يا ساتر يا ساتر يا ابو وردي، لو رجعت ظهرك شوي، لو حنيت جسمك شوي، لو دفعت شوي، كان من شوي قلنا جول اول في المباراة. اول الهجمات البلاطية وبلاطة راحت لمرمى نادي السموع في اول لقطة، في اول فرصة، في اول انفلاتة، في اول هفوة، في اول دخول. العارضة كحزب المعارضة كانت الى جانب السموع وكانت ضد النادي اللي هو الاحمر، نادي مركز بلاطة. الله يا قاسم، الله على الباص. 34 عام بهالمدرساوي، لعبة طولية ممتازة، عرضية كانت ايضا ممتازة، واللعبة الامامية لبلاطة خطيرة، العرضية المنتظرة، العرضية المنتظرة. الله يا الله يا الله على هجمات البلاطية. نار الاحمر في جبل النار، نار يا حبيبي، نار يا حبيبي، نار. اللعبة الامامية لكن تقطع، تعود الان للسموع. المرتدة السموعية ملعوبة لعمور، راح لعمور، واحد سريع والاخر اسرع، وبالنهاية الكرة راحت الى ركلة مرمى فيراري ومعه لامبرجيني، وبالتالي كانت صعبة على الفيراري لعمور، وبالمقابل ادهم عاد، ولكن بلاطة كشر عن نيابه، اولا كان بيضحك وبيتبسم بيهلب ضيفه. يا هلا يا هلا بالسموع، حيتونا شرفتونا، 10 دقائق ضيافة ويلا نلعب، يلا نلعب بدون مزح. وبالتالي لقطتين خطيرتين للفريق الأحمر، مرة عن طريق أبو وردي بصناعة قاسم، ومرة ثانية عن طريق قاسم حميد، ولكن ردها المدافع الكبير اللاعب أكرم السيوري. عادت للأمام ملعوبة من أدها ممتازة، مالي كوارع طويل أبو وردي، استلام على الصدر يا ولد، استلام الله خطيرة، جول خلاص، جول. يا ولد يا ولد يا ابو حبيب، اي نعم استعرض فيها شوي، ولكن هو الفنان بيحب يسجل اهداف حلوة. عبد الحميد ابو حبيب سدد، ولكن العارضة ايضا منعت الكرة الاخيرة، وخلينا نقول ظهر العارضة لانه مش العارضة تماما. اللعبة ما كانت يعني موفقة تماما من ابو حبيب، ولكن بلاطة دخل مناطق السموع، سمع عليهم وراح على مرماهم، كان قريب جدا من التسجيل في الدقائق الأولى من هذه المباراة. واضح بأن المباراة سيكون فيها أهداف. ربع ساعة أولى مرت بلاطة الأقرب لمرمى السموع إذا مشاهدينا متابعينا عبر قناة فلسطين الرياضية، بينما السموع بدأ في أول 5 دقائق مسيطر تقريبا حتى حدود الدقيقة العاشرة، يمكن أخطر الفرص شفناها في الدقائق ال5 الأخيرة، ولكن عودة طيبة لبلاطة، عودة ممتازة لبلاطة، وفرصة أخيرة من أبو حبيب يعني هزت أركان الملعب، ولكن يمكن كان أبو حبيب لازم يأخذها على قدمه ويسدد ويخلص، وحاب يعملها بصورة استعراضية عشان يفرح جمهوره، يمتع جمهوره. على كل حال لعبة في الأمام الآن ملعوبة بالراس من وادي وسيم عقاب، هذا اللي مستواه يعني عامل مش عارف شو بدي أوصفها، لكن ما بيترنحش بالمرة، مستواه تام، مستواه يعني طيب دائما، مدافع كبير وعامل ثنائية رائعة مع بهالمدرساوي في دفاعات بلاطة منذ 3-4 سنوات، مش اليوم طبعا. لاعبين شوي ما بيغيبوا عن بعض، دائما موجودين. وتسديدة خطرة تسديدة، ولكن جنب المرمى من يحيى السباكي. أول تهديد، نعم أول تهديد، ركلة مرمى ما تدخل يا صغير. هاي الحركة يعني لازم كمان نوعي صغارنا اليها، لسه امبارح شايفها في لعبة الشباب كمان، او لعبة امبارح اولت امبارح الظهرية وثقافي طول كرم. اللاعبين اللي او الصغار هذول اللي بيلموا الطابات ممنوع يدخلوا على الملعب، اللي بيلموا الكرات بالفعل من برا بيعطي الكرة، ما حداش يخليه يدخل، قانونيا مش مسموح فيها. وكمان لازم كمان اللي هم المسؤولين عنهم دائما يوعوهم لهي النقطة، لأنه أكثر مرة تكررت. عودة للاعب الآن عند اللاعب اللي هو حازم الريخاوي، هذا بتاع كله كمان، بتاع كله، بتحطه بالارتكاز، بيجي واقف على اليمين، واقف على اليسار، واقف وما بدك كمان، وبيسجل جوال كمان. ركلة حرة بلاطية، ركلة حرة لبلاطة.
الكرة فيها ركلة حرة عند اللاعب عبد الحميد أبو حبيب حاليا لمركز بلاطة، الأقرب للتسجيل في الدقائق الأولى من هذه المباراة الرابعة كما قلت، انتصار هون وانتصار هناك وتعادل اليوم المباراة الرابعة، وركلة حرة ملعوبة، ولكن يا سلام يا كشكش، صعب أن تتفوق على كشكش في الكرات الرأسية. مدافع عنده 3 أهداف في الدوري، ثاني الهدافين بعد أبو حبيب لاعب بلاطة طبعا. تمرير الهلالي وسيم عقاب عنده الباصي بيلعبه ممتاز لبهاء البدرساوي، بهاء باليسار بيلعب اليمين ممتازة هناك في القام البعيد، ولكن بهاء علقم يبعد الكرة، تعود مرة ثانية بالراس كمان أبو وردي، حازم الريخاوي عالية لقاسم، قاسم بيحاول ما فيها خطأ، رضوان أبو كرش بيستفيد منها ولكن راح يخرجها طبعا. أخلاق عالية لرضوان أبو كرش لاعب نادي السموع، وبالتالي سلامات دائما للاعب قاسم حميد من جانب بلاطة. ملعوبة للأمام دائما طبعا مشاهدينا الأعزاء متابعينا، نلعب على ملعب بلدية نابلس، الملعب كما قلنا الذي افتتح في عام 1950 من القرن الماضي، أعيد افتتاحه في عام 2009، احتضن طبعا مباريات كبيرة من نهائي كأس فلسطين 2011-2012 بين الهلال والظاهرية، جول اللاعب اللي هو أحمد علان للظاهرية الذي أتى بالكأس للفريق اللي هو الظهراوي الجلداني، احتضن أيضا مباراة الفدائي الودية التاريخية مع منتخب جنوب أفريقيا في عام 2011، واحتضن أيضا عدد من المباريات اللي هي في بطولة النكبة الثالثة، وهو ملعب بيتي لفريق بلاطة في المحترفين، عسكر في الاحتراف الجزئي، وملعب بيتي لنادي اتحاد نابلس أحد أعرق الفرق هنا في محافظة الشام الصغرى نابلس. جبل النار حكاية اليوم جديدة طبعا، قمة جديدة يوم الجمعة، ودائما جمعة مباركة للمشاهدين الأعزاء، وإن شاء الله ربنا يتقبل منكم الطاعات والحسنات تتضاعف، قولوا آمين آمين يا رب العالمين. وإن شاء الله جمعتنا الجاي اللي بعدها، إذا مش اللي بعدها اللي بعدها إن شاء الله تكون لنا صلاة كمان في مسجدنا الأقصى المبارك في القدس الحبيبة، التي لا شك أيضا يعاني اليوم يعني ناديها الكبير الهلال المقدسي من مضايقات وتجاوزات وأيضا محاولات احتلالية لتحجيم هذا النادي، وإن شاء الله كلنا هلال القدس ويكون قادر أنه يضل يعني دائما شوكة بحلق المحتلين كما كان مثل أنديتنا كلها الأندية الفلسطينية. عودة حاليا ملعوبة الكرة من كشكش للعمور، محاولة من العمور، حركات العمور دائما بيعمل التاكلينج بطريقة ممتازة جدا اللي هو اسماعيل العمور، أصله ظهير أيمن، أنتم عارفين اسماعيل العمور أصله ظهير أيمن مش جناح أيمن، يمكن بتذكروا في بطولة التضامن الإسلامي 2006 في قطر، مش عارف إذا كان هذا هو الموعد اللي أنا بتخيله، لكن يوميتها يعني في 2006 كان بيلعب مع المنتخب الوطني كظهير أيمن، وهو لاعب المشتل السابق كما قلنا، لاعب للظاهرية، لاعب لجبل مكبر، لاعب للأمعري، لاعب كمان لليرموك الأردني، لاعب للمحرك البحريني اللي هو اسماعيل العمور، واليوم 30 عام لاسماعيل العمور مع نادي الشباب السموع، هو قائد الفريق. رمي التماس الآن سموعية عند اللاعب رضوان أبو كرش، يلعب الباص محمود الشيخ قاسم لرضوان، عرضية الريخاوي وبعيد بالراس أيضا من حسام وادي. مباراة راح تشوفي فيها كرة قدم حقيقية اليوم، وهي قمة من بين القمم إن لم تكن قمة الجودة اللي هي الخامسة فعليا، بين فريق حاليا بيحتل الترتيب الثاني في دوري المحترفين وفريق آخر السموع كان ثالث الموسم الماضي وعنده طموح في الموسم الحالي كمان للمنافسة. فريق كما قال مدربه علي يونس خانته الأخطاء الفردية في اللعبة الأخيرة أمام الهلال، وفريق اليوم يعاني من غياب اللاعب سامح سرحان الإصابة، موجودة دكة البدلاء لكن مش شرط ينزل أساسي لأنه بيعاني. والآن كرة ملعوبة لبلاطة خطيرة والحكم يقول لا شيء، يقول لا شيء، تمريرة كانت ضعيفة بالأساس، رجعت لعبيد الهريني مقطوعة وخطأ على اللاعب حسام وادي، تلعب بشكل سريع لمصلحة نادي السموع. عيسى السويطي باص لبهجة ربعي، يعود لعيسى وخطأ لمصلحة لاعبي السموع حاليا. احتجاجات من لاعبي بلاطة هون اللعبة الأخيرة، لعب على الكرة اللي هو اللاعب حسام وادي، ولكن كان فيها تهور، مش دائما اللعبة اللي بتكون على الكرة يعني مش فاول، احيانا حتى لما تلعب على الكرة لما يكون فيها خشونة مبالغ فيها تهور
ما بين قوسين تحتسب خطأ، بالتالي قرار سليم من عماد بوجي. ركله حره الان سمويه عند اللاعب اسماعيل العمور من مسافات على مرمى الحارس سعيد ابو سليم. خطأ لبعد حوالي 30 ياردة حاليا للسموع على مرمى مركز بلاطة. هجمة وحيدة عن طريق يحيى السباكي. الآن اسماعيل العمور يلعب الكرة، ولكن يا ولد يا سايد كان بطل مباراة الشباب الأخيرة بلاطة وشباب الخليل التي انتصر فيها بلاطة بهدف وحيد لعبد الحميد أبو حبيب. صار بعده هداف الدوري ب4 أهداف، صار بعده بلاطة كمان ثاني الترتيب بفارق الأهداف عن الهلال، ثم ثقافي طول كرم صاحب الترتيب الثالث. رمي التماس ملعوبة مثل ما قلنا، يعني بلاطة المنتشي بانتصاره على شباب الخليل يلعب امام السموع القادم من خسارة قاسية كانت على ملعبه امام الهلال ب1-3. والان قاسم يلعب الباص قصيرة يا قاسم. قاسم شوي بتحسه يعني باصاته 2 ورا بعض لحد الان اقصار. لازم يحط رجله اكثر بالكرة، تعامل بجدية اكبر مع اللعبات. تعود الان لقاسم، يا سلام لابو حبيب، الله الله، ولكن ايضا تخليص من لاعبي السموع للامام ملعوبة. بلاطة الذي فقد الاستحواذ في لعبته لأول مرة من سنين أمام شباب الخليل، بدأ يفكر بطريقة مختلفة عن المواسم الماضية. كان دائما يكسب الاستحواذ، كان دائما يكسب اللعب الجميل، يكسب الأداء. هذه المرة يفكر بلاطة في حصد النقاط، في حصد النقاط ولا غيرها، ولكنه أيضا يقدم كرة قدم ممتعة اليوم. يعني كان عنده فرصة تسجيل الهدف الأول في مناسبتين على الأقل. حضور جماهيري طيب أيضا لبلاطة، مرشح انه يزداد في الشوط الثاني ربما من هذه المباراة لما تعتم شوي على البراز يعني جمهور بلاطة. على كل حال عودة من ابو رويس، مقطوعة هذه المرة ملعوبة من رضوان ابو كرش، انطلاقة في اليمين للسموع. فريق يعني انضباطه جميل، فريق يجبرك على احترامه. اليوم هذه الشباب السموع علاقة طيبة مع كل الأندية إداريا فنيا حتى ولاعبين. فريق عارف شو بده، بيلعب كرة قدم بس. اللي هو نادي الشباب السموع مع مدرب ايضا كبير هو الكابتن علي يونس. واللعبة الأمامية ملعوبة الآن قاسم حميد، خطرة يا قاسم، يا قاسم لمرة أخرى أيضا. قاسم يفشل، قاسم شوي هايب حاسه، مش عارف إذا كان عنده إصابة واحد على يعني قدم من أقدامه الاثنين، عشان هيك مش عماله بيحط رجله صح في كل الكرات. هذه الكرة بترجع من ادم برويس، يا ولد يا ولد يا ولد يا ولد، الباص لفادي لافي ملعوبه. الكره من ابو وردي، تمريره يا سلام لحازم الريكاوي، انطلاقه من حازم الريكاوي لابو وردي، تاخر فيها، عادت لمحمود الشيخ قاسم، لكن ابو وردي يا ولد عوده ممتازه لمعالي كوارع. يخلص عيسى السويطي، بترجع لمعالي، شو بيلم الكرات اللي هو معالي كوارع، هاد دوره. الكرات المقطوعه عن طريق معالي وحسام وادي، لاعبي ارتكاز على مستوى عالي جدا لفريق بلاطة. ولسه عندهم الحوتري على دكة البدلاء، يوسف كمان ابو رويس لما يرجع من الاصابة، عندهم اثنين ارتكاز برضه طيبين جيدين، لاعبين مميزين. بلاطة مكتمل في هذا الموسم. اللعبة الامامية ملعوبة، خطرة، ولكن عبد الصمد قرأها صح بعد اللعبة، وبالتالي عاد وامسك الكرة الأخيرة. هدوء الآن أرضية الميدان ما بين الفريقين، هجمات قليلة ما بين السموع وايضا بلاطة. رمية تماس من ادم ابو رويس، يلعبها الامام بالراس، تمريره عند ابو وردي، اكثر لاعبي بلاطه تحركا في الشوط الاول من المباراه. رمية تماس بلاطه اذا في الترتيب الثاني بفارق الاهداف عن المتصدر هلال القدس، وعن الثالث ثقافي طول كرم برصيده 10 نقاط، 3 انتصارات وتعادل. بينما السموع في الترتيب العاشر 4 نقاط، انتصار تعادل وخسارتين. ترتيب لا يليق بالمره طبعا بما قدمه الفريق اللي هو الابيض في الموسم الماضي، كان ثالث الترتيب. ومباراة مهمة حساسة يعني ما بين الفريقين، صراع كبير منتظر. والرأسية الأمامية ملعوبة الكرة بالراس مرة ثانية، حازم الريكاوي بيلعبها يا ولد لأبو حبيب. لا زالت الكرة من راح يحمي ظهر اللي هو حازم لو لعبت في ظهره، هذه هو حمى نفسه، رجلها حازم مع كوارع.
راح يلعب في الوسط. نعم، لا أجل، هلا بيعطي بالوسط لمعالي كوارع. شوف أجل لأخذ اللي هو المساحة الكافية للتمرير ومنفذ للتمرير كمان. لاعبي بلاطة هاي لعباتهم، هاي كراتهم، إلا هذا بيحبش يلعب كرات قصيرة، بيحب يلعب الكرة الطولية بهالمدرساوي، لكن برضه في وقتها وفي مكانها. شفنا عمل انفراد لقاسم محاميد في الدقائق الأولى من اللقاء. الآن لعبة أمامية ملعوبة بالراس من كشكش، هذه المرة خاطئة من كشكش. قاسم حميد بياخذها قاسم، ملعوبة خطأ لبلاطة في مكان مهم لأبو حبيب، خطأ لبلاطة في مكان مهم حاليا. ركلة حرة لبلاطة من مكان مهم. اقتربنا من الدقيقة اللي هي 30 من عمر المباراة. حسام معادي والله قرب على الكرة، اللاعب الشجاعي السابق. قلنا مباراة كبيرة لأنها بين فريقين يعني حابين ينتصروا حاليا وباحثين عن الانتصار، كل واحد عنده هدف في هذه الجولة، وبالتالي التعادل لن تكون نتيجة مرضية عن الفريقين. وبرضه تاريخ المواجهات بين الفريقين يشير إلى توازن كبير ما بينهم كمان، لذلك هي مباراة مهمة متوازنة متوقعة ومباراة منتظرة لأنه فيها صراع كبير أيضا بين مدربين كبيرين هم علي يونس وكمان المدرب الآخر على المدرساوي. ركلة حرة عند حسام وادي، حسام يلعب الكرة ولكن عبد الصمد أبو سنيني كما كان يفعل في مباريات أخرى، هو نجم الشوط الأول أيضا، أرضية خطرة. عبد الصمد أبو سنيني كلهم ما شاء الله يعني مميزين، اللي هم حراس دوري المحترفين في هذا الموسم. نشاهد تألق كبير لأنس أبو سيف في هذه الأيام، تألق كبير لسيد أبو سليم كمان الرائع صراحة، تألق كبير لآخرين منهم حاليا اللي هو الحارس عبد الصمد أبو سنيني. ولا من بهجة ربيع يحاول أمام اللي هو وسيم عقاب، وسيم بياخذ فاول، بياخذ خطأ اللي هو لاعب وسيم عقاب. ركلة حرة مباشرة لفريق نادي مركز شباب بلاطة، نصف ساعة بنقول فيها سيطرة أكبر لبلاطة، فرص أكبر لبلاطة، ولكن السموع يمكن، وهي على فكرة يعني حطوها في بالكم، الفريق اللي بيكون جاي بالمسافة بعيدة من الجنوب للشمال يعني مسافة طويلة جدا من السموع لنابلس، مش عارف أقدرها يعني أكثر من 100 كيلو أكيد يعني، لكن كم بالضبط مش عارف، على الأقل هي مسيرة 3 أو 4 ساعات عارفين. فلما الفريق يوصل بنفس اليوم ويكون عنده مباراة برضه بنفس اليوم، هاي بتأثر على اللاعبين، لذلك بدنيا حتى الآن السموع يعني بده شوي، بده عود كبريت، بده يحمى على أرضية الميدان، بده يتخلص من الإرهاق والتعب اللي كان معه بالطريق، يبلشوا العضلات خلص يشتغلوا بعيدا عن النعس، التعب، الإرهاق، المسافة الطويلة ما بين بلدة السموع أيضا اللي هي مدينة نابلس. لذلك سيناريو كان متوقع، هجوم لبلاطة، مرتدات للسموع، ومع ذلك ايضا السموع حاليا شو بيضغط بخمس 6 لاعبين ايضا مرمى بلاطة يجبروا لان يعود الخلف، عشان هيك الخطة موجودة، لكن التنفيذ على ارضية الميدان الى الان عفوا سنشاهد كيف سيتم من جانب السموع. الارضية ملعوبة خطيرة بالراس ولكن ايضا ابعاد. شوف 3 لاعبين 4 بالابيض 5 حتى امام لاعب من بلاطة لاعبين، بالتالي السموع جاي يلعب كمان يهاجم على مرمى نادي بلاطة. اللعبة الأمامية لباشا ربعي، تمريرة ممتازة لكن تخلص حذاري من مرتدات نادي بلاطة، حذاري أدهم أبو رويس واسماعيل عمور. صراع لا شك كبير اليوم، ركلة مرمى حاليا لمصلحة نادي بلاطة في هذه اللحظات. بالمناسبة يعني أيضا هي مباراة خاصة اليوم ل3 لاعبين من نادي بلاطة، فادي لافي ومعالي كوارع، ومعهم كمان اللاعب الاحتياطي جاد عبد العال. 3 لاعبين بيلعبوا امام فريقهم السابق اللي هم لاعبي بلاطة، كانوا لاعبين لنادي السموع. فادي لافي الذي لعب لبلاطة انتقل للسموع، عاد لبلاطة. بالمقابل اللاعب معالي كوارع لاعب الموسم وحيد مع نادي السموع في الموسم الماضي، وقدم ايضا اداء طيب. جهاد عبد العال لاعب ايضا لنادي السموع وقادوا للتأهل الى دوري المحترفين، والان يلعب لبلاطة. رمي تماس الان عمر اردني يجري العمليات الاحمائيه والراسيه، ملعوبه لركله ركنيه الان بلاطيه، ركله ركنيه لبلاطة. متوقع اليوم طبعا ان يربح بلاطة الاستحواذ كالعاده، لان الطريقه اللي بيلعب فيها بلاطة
في انسجام كبير وتآلف ما بين لاعبينه، وكأنه يعني قارين بعض وحافظين بعض تماما، مش كأنه بل هو تماما هيك الموضوع. هلا ركله ركنيه، صعود لخمس لاعبين من جانب بلاطس للتسارع في منطقه الجزاء الفريق الاحمر. ركله ركنيه ملعوبه عاليه الراسيه، لكن عبد الصمد يا ولد، عبد الصمد يا ولد يتألق بشكل كبير في هذه المباراة كعادة حارس مرمى السموع. حارس اختيار طيب للغاية من جانب إدارة شباب السموع. الحارس عبد الصمد أبو سنيني حارس شباب الخليل جمعية الشبان المسلمين، والآن شباب السموع ليث الجنوب. شوف الركنية الآن لبلاطة، ركلة ركنية للفريق الأحمر بحثا عن أول أهداف المباراة العرضية الراسية، ولكن أيضا بعد من لاعبين نادي السموع. تعود عند أبو وردي، أبو وردي أمام العمور، يحاول أبو وردي ولكن بها علقم لاعب كبير أيضا، يمكن اسمه مش معروف لكن اللي بيتابعوا بيعرفوا مع المكبر أنصار القدس شوي مع هلال القدس. لاعب إمكاناته كبيرة، اليوم بيلعب كظهير أيسر، مع إنه لو كان جناح أيسر ممكن يعطيك أكثر كمان، لكن خيارات بناء على اللي هي التوليفه الموجوده مع الكابتن علي يونس اللي مش موجود فيها اساسا ظهير ايسر او لاعب يساري غير اللاعب بهاء علقم، ولكنه لاعب طيب يعني لاعب مميز، عنده يساريه جميله، تمريراته بلعباته بعرضياته كمان بتصويباته القويه على المرمى، وعنده بنيه ايضا جسمانيه طيبه اللي هو اللاعب الرقم 6 من جانب نادي شباب السموع في الناحيه اليسرى. عوده اسماعيل عمور يلعب لمحمود الشيخ قاسم، خطأ للسموع، إصابة للاعب قاسم حميد سلامات. طبعا اليوم يعني في نفس توقيت هاي المباراة هناك 3 مباريات أخرى أو مباراتين أخريتين يعني غير هاي المباراة. هون الخطأ اللي كان أو التدخل من جانب اسماعيل عمور اللي أصيب فيه قاسم حميد، لكن مثل ما قلت اليوم في مباراتين أيضا هلال القدس يستضيف نادي ترجي وادنيس، مباراة إن شاء الله ستكون مسجلة عبر قناة فلسطين الرياضية، وشباب دورة مع شباب الخليل على ملعب دورة غدا إن شاء الله. الخضر ومركز طول كرم الظاهرية الثقافي طول كرم وهذه الخليل في أيضا هي الجولة الخامسة من دوري الوطني مبادئ المحترفين، والعرضية الأمامية والعوبة الآن للسموع بالراس قد تعود، لكن بعد من لاعبي نادي بلاطة. وينك يا وادي يلعب للأمام طويلة أكرم السيوري، تعود من أبو وردي طويلة أمامية عند لاعب فادي لافي بالراس. أبو حبيب متسلل، الكرة لم تصل لأبو حبيب، لكن في كرة القدم كل شيء يعني كل شيء بتعطي في اللي هو الادفانتج الا التسلل، ما فيش فيه ادفانتج لما اللاعب يتدخل ويرجع يبعد يرجع يتدخل ويبعد وتكون كرة مع الفريق الخصم ويشعر الحكم انه الفريق ممكن يفقد الكرة، خلاص تنحط فاول خطأ مباشرة، ركلة حرة غير مباشرة. على كل حال سيد ابو سريع عنده ركلة مرمى حاليا، مباراة يعني بمستوى متوسط، بدايتها كانت حلوة ربع ساعة أولى، يعني توقعنا انه يكون بعدها في جولين 3 في الشوط الأول، لكن هدأت المباراة. لاعبي السموع خلاص وقفوا في الملعب بعد ما قلت يعني كانوا جايين من مسافة طويلة وبالتالي كان عندهم إرهاق نوعا ما، كان ظاهر على انه لاعبي السموع لسه مش داخلين باجواء المباراة، بينما بلاطة اللي كان عنده مساحات كبيرة اصبح يعاني على مستوى ايجاد المساحات. واذا انتم شايفين اللي انا شايفه، ابو حبيب مش باين لحد الان. الان ملعوب الكره من العمور، العمور قد يعرض للسباك اللي فلت ولكن يا ولد يا ولد يا وسيم عقاب كان عماله بيتقدم وبظهره بيراقب اللي هو اللاعب يحيى السباكي بعيونه الخلفيه اللي هو اللاعب وسيم عقاب. ما تخافوش ما عندوش عيون خلفيه اللي هو اللاعب وسيم عقاب ضمنيا عنده عيون خلفيه، هاي اللي بتكون بالحاسه السادسه من جانب اللاعب رقم 11 في تشكيله نادي مركز شباب بلاطه. ركله حره الان او ركنيه للسموع، 5 لاعبين داخل المنطقه العرضيه ولكن ايضا بعد ممتاز بالراس، وابو وردي بيخرج. تعود لمحمود الشيخ قاسم، هو نفسه محمود صلاح وهو نفسه على فكره محمود الكوري، 3 اسماء للاعب واحد، لاعب الامر السابق، لاعب منتخبنا الوطني ايضا السابق، وممكن يكون الحالي يعني ممكن يستدعى في اي وقت، لسه لاعب صغير عنده 26 عام. هذا هو محمود يلعب بالراس. تعود مره ثانيه
من اكرم السيوري لبهاء علقم، استلام تمرير لعيسى السويطي، عيسى بيرجع لبهاء علقم، بهاء بيلعب لعبيده الهرياني. يا عيني عليك يا عبيده، يا سلام يا سلام، زميل المهنه على فكره هذا علامي اللي هو اللاعب رقم 7 عبيده الهرياني بيلعب الباص. يا سلام ايضا الى محمود الشيخ قاسم، نقلات للسموع ممتازه، نقلات للسموع ممتازه، نقلات للسموع ممتازه. الله يا سلام يا سلام على نادي السموع، يلعب كرة قدم جميلة ممتازة. اللعبة الأخيرة واللعبات كلها للفريق الأبيض. 1 2 3 4 صاروا يمكن 6 7، وبالنهاية تسديدة من جانب محمود الشيخ قاسم، راحت رجعت. يا ولد يا ولد يا ولد يا ولد يا باجت، تمريرة الأمامية مرعوبة. يا باجت وين رحت يا باجت؟ خليك مكمل يا باجت. الرمزوني عن الإشارة لسه كانت مفتوحة، رجعت لأبو حبيب تمريرة. وين يا أبو حبيب؟ وين يا أبو حبيب؟ لسه أبو حبيب يعني ما استيقظ. طويلة من كشكش ملعوبة للأمام، ولكن سعد أبو السليم أمام يحيى الإسباكي يمسك الكرة. صدارة هلالية دائما 10 نقاط، السموع أو بلاطة عفوا في الترتيب الثاني 10 نقاط أيضا، 9 أو زائد 10 للهلال، أقوى هجوم طبعا، زائد 4 لبلاطة، زائد 3 للثقافي في الترتيب الثالث أيضا ب10 نقاط. الرابع دورة برصيد 8 نقاط، الخضر 5 نقاط، ثم شباب الخليل، أهل الخليل أو الظاهرية، ثم أهل الخليل نعم في الترتيب الثامن، وضنيس تاسع، السموع 10. ترتيب لا يليق بالمرة بقيمة اللاعبين الموجودين على أرضية الميدان للسموع. وفي النهاية مركز الكرم، ثم يطول أنا بوردي يسدد، ولكن بجانب المرمى من جانب اللاعب محمود أبو وردي. 1.68 سنتيمتر لمحمود أبو وردي، لاعب صغير عنده 21 عام. تخيلوا لاعب لبلاطة وعمره 16 ونص تقريبا، يعني خلينا نزيدهم نسكر الكسر يا كبير كثير. 17 عام لعب فيها محمود أبو وردي مع بلاطة أساسيا في بطولة الدوري عام 2012، ويوم سجل واحد من بين أهداف بلاطة أمام ترجي ودنيس، كان أول هدف لأبو وردي مع الفريق الأول في بطولة المحترفين. اليوم عنده 21 عام، صار لاعب خبرة، مع انه لسه لاعبين بعمره لسه بيكونوا يفكروا يدخلوا النادي او الفريق الاول، وبالتالي امكانات كبيرة للاعب المنتخب الوطني الاولمبي. سلامات لي يحيى الإسباكي. دخلنا دقيقة 40 ولا زالت النتيجة تشير للتعادل السلبي ما بين الفريقين في لقائهم الرابع رسميا منذ العام طبعا 2008. في الموسم الماضي التقوا مرتين في الدوري، لقاء الذهاب كان انتهى بالتعادل الايجابي 1-1 هناك على ملعب الحسين بن علي، او هون عفوا 1-1 نعم. ولقاء الاياب على ملعب الحسين بن علي انتهى بانتصار نادي السموع بنتيجة كبيرة، كانت يعني النتيجة الأكبر للسموع في الموسم الماضي، والخسارة الأكبر لبلاطة في الموسم الماضي 4-0 للسموع على بلاطة. ثم التقوا أيضا في الموسم الماضي في بطولة كأس الشهيد أبو عمار في دور الثمانية، أو الموسم الماضي ولا الحالي يا خليل؟ الماضي، أي نعم الماضي، في الموسم الماضي، وانتصر يومها نادي بلاطة بهدفين مقابل هدف، أهداف أبو رويس وأبو الليل، وهدف السموع كان سجله لاعب بلاطة الحالي والسموع السابق معالي كوارع. تأهل يومها طبعا بلاطة للدور اللي هو ربع النهائي من بطولة الكأس وليس بطولة الشهيد أبو عمار نعم، وهو اللقاء الثالث اللي جمع الفريقين. على كل حال الكرة الآن ملعوبة لفريق بلاطة، ركلة حرة، هل يفعلها بلاطة ويسجل أول أهدافه قبل نهاية الشوط الأول؟ أبو وردي يحاول، عنده الكرة حاليا محمود أبو وردي، العرضية العالية والرأسية، ولكن بها يا ولد علقم يبعد، وتعود مرة ثانية رمية تماس الآن لبلاطة. الدقائق الأخيرة من الشوط الأول
شوط اول متوسط يعني توقعنا في اداء اعلى، ولكن في ايضا جمل تكتيكيه حلوه بين الفريقين، في صد ورد ما بين المدربين الشابين عادل الحوام 36 عام، وايضا المدرب علاء البدرساوي 36 عام، وبالتالي مدربين شابين للغايه في لاعبين ارضيه الميدان اكبر منهم. الحديث عن فادي لافي مثلا 37 عام، ولكن هذا اختار ان يكون مدرب وهذا اختار ان يبقى لاعبا وينتقل بعدها ربما للتدريب كعقليه مميزه. ايضا لاعب فادي لافي لاعب منتخبنا الوطني السابق. اللعبه الان من عبد الصمد ابو سنيني، رمي التماس الان لفريق مركز بلاطه. ما يعيب بلاطه في الشوط الاول صراحه، ما يعيبه انه لا يدور الكره كما كان يفعل في المواسم الاخيره. قلناها قبل شوي وبدناش نكون متناقضين يا شباب، يعني قبل شوي كنا بنقول انه بلاطه بده يلعب، ما بده نتائج، ما بده لعبه بس، لكن برضه انت قادر تلعب وقادر تمرر الكرات، ليش ما تمرر؟ بدك النتيجه نعم، لكن النتيجه ايضا بتيجي بعد اللي هي الاداء الجيد. فبلاطه يعني مش عارف، حاسس انه بيقدر يعطي اكثر في الشوط الاول. السموع كمان عنده الافضل، السموع عنده الافضل. والان لعبه اماميه لبلاطه، ملعوبه لفادي لا في التمريره. طب ابو حبيب هناك، لكن هو فضل يلعب لقاسم حميد، لابو رويس استلام، ادهم يلعب الباص لقاسم حميد. اسماعيل العمور، يا سلام عليك اسماعيل، بيقدم اليوم اداء دفاعي ايضا مميز. لاعب الخبره الكبير 30 عام اللي هو اسماعيل العمور. دقيقه شفتك يا عماد اللي هو حكم اللقاء عماد بوجي بيشير لمساعده بدقيقه واحده كوقت بدل من ضايع في الشوط الاول من هذه المباراة. الشوط اللي ما ضاع منه وقت كثير، ما سجلت أهداف، والآن كرة ملعوبة بالراس ربما خطرة. جول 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 للبطل غير المتوج، نعم لبلاطة البطل غير المتوج في ملعب نابلس، في جبل النار، في جبل النار الأحمر. الأحمر نار يا عيني، نار نار يا حبيبي نار. هدف أول عن طريق اللاعب محمود أبو وردة، محمود أبو وردة، وحمرة حمرة الورد اللي حطها محمود في شباك نادي السموع. يا ولد متر و68 سنتي، ومع هيك لعبها بالراس، مع هيك صعد وحطها بالراس، مع هيك لدق، مع هيك سجل، مع هيك قرص، مع هيك وصل، مع هيك ارتقى، مع هيك سجل. جول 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 لبلاطة، جول للجدعان، جول جول للفريق الذي إن انتصر اليوم سيصل للنقطة 13 في 5 مباريات. أفضل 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 رصيد لبلاطة في مواسم الاحتراف. الله على صعودك يا لاعب البلاطة يا أبو وردة. كان عنده لقطة في بداية اللقاء، العارضة قالت له لا، هالمرة قالها الكرة عندك، قالت له يلا، قالها أنا لا، حطها تحت العارضة، وبالتالي بلاطة 1 السمو لا شيء. وسلامات يا كابتن يا عبد الصمد يا ابو سنيني. 1-0 المباراة انطلقت حاليا. واحد صفر لبلاط عن طريق اللاعب اللي هو محمود الوردي. تضربوا فيه؟ طب ليش يعني؟ علاقة يعني لا شك طيبة ما بين لاعبي بلاطة، ابو حبيب وابو وردي وغيرهم. هلا سموع ربما يستفيق فريق السموع الذي قدم شوط اول يعني يمكن مش الشوط اللي كان بيتخيله. هون ابو سنيري معلش يا كابتن، يعني شوي كان بيتحمل مسؤولية عبد الصمد، ومعه كمان مدافعي اللي بالاساس سمحوا لفادي لافي بلعب الكره اللي هي الخلفيه لابو وردي، واللي خلوا ابو وردي كمان يصعد امامهم للمره الثانيه في هذه المباراه. مره اولى كما قلنا ضرب العارضه، المره الثانيه سجل، وجمهور بلاطه بيغني لهن لاعبيه، والمره يوم من غير رؤياك ما بينحسبش من عمري لا شك. فريق دائما بيمتع جمهوره، فريق دائما واقف بجانب جمهوره. بدك متعه شوف بلاطه، وبدك انتصارات شوف بلاطه. وهذا الموسم ربما اكون ربما وكما توقعت يعني في بدايه الموسم يكون موسم الجدعان، اما في الدوري او الكاس. بينما السموح حذاري هذا الليث لا يستسلم بسهوله، السموع لا يستسلم بسهوله. فريق كبير
فريق خلفه جماهير كبيرة، فريق نفسية لاعبيه ومدربه والخطة اللي بيلعب فيها. الله يا ساتر يا ساتر على اللعبة الأخيرة، كاد بها علقم أن يعادل. شوف السموع في لعبة وحيدة كاد أن يعادل النتيجة قبل أن يطلق عماد بوجي صافرته معلنا نهاية الشوط الأول، المثير في بدايته، المثير في نهايته، المتوسط يعني تقريبا في منتصفه، ينتهي بتقدم بلاطة 1-0.